السلام عليكم. اليوم غادي نشوف معكم لي كادو اوتيس ديال شهر 4 ان شاء الله. مي برومييرمون شنو معنى ديال اوتيس ولا اوت؟ اوتيس ولا اوت كيف ما كنقول لاكتيفيتي محلوله للعيالات ولا الرجال. كلمه اوتيس هي سيده اللي في لو جارغون كورون، السيده اللي كتستقبلنا عندها في دارها، كنديروا عندها اون ريونيون دي ديمونستراسيون عندها في دارها. بيان سور كتكون عارضه على الناس لي كونيسونس ديالها. مي ابري لا ديمونستراسيون ديال لي برودوي عندها في الدار تنجمعوا اون كوموند. دونك هذيك السيده اللي حلات لينا باب دارها elle mérite un cadeau ou bien si pourquoi pas sinon des cadeaux. هاد لي كادو فاري على حساب لو مونطون ديال لا كوموند اللي يتجمعوا في هذيك لا ريونيون. مي ابري لو كونفينمون لو سيستيم ديال لي ريونيون سور بلاص ما بقاش ورجع ديجيتال. ما حبسناش لاكتيفيتي مي لي ريونيون باقيين دو ديمونستراسيون، لان كيف تنعرفوا نيمبورت كيل برودوي سوبيروار الا ما تشرحش الا ما داروش لي زاسيوس ديالو كاملين، سيده تقدر تمشي لكم غير لو بري وما غتعرفش لي زافونتاج ديال لو برودوي. علاش؟ الفو اكسبليكي هذاك لو بري، لا فالور ديال داك لو بري ديال لارتيكل. مي اكطويلمون كيف ما قلت لكم ابري لو كونفينمون ديال لاني ديرنيير كاع لي ريونيون دازو باغ ديجيتال. كون جو دي ديجيتال لي ريونيون دو ديمونستراسيون مازالين تنديروهم مي اترافير واتساب فيسبوك ولا زوم. دونك اي واحد ولا اي وحده بغات تربح هذه المجموعه ديال لي كادو اللي غادي نوريكم دابا، ما عليها غير تجمع حبابها وناسها اترافير كل واحد بيان سور راه كاين في دارو ولا كل واحد اشنو تيدير. فين تنجمعوا لو ليو دو رونكونتر دابا هو كنديروا ريونيون زوم، كنتلاقى بكم ديريكتومون باش كندير لكم لا ديمونستراسيون ديال لي برودوي، كنجمعوا كيكون لو فيدباك ديال اي واحد بغى يسول على شي حاجه ولا هذا ديريكت في سور زوم. و en même temps le cumul ديال لي برودوي ديال باردون لي كوموند تيدار ابري لا ريونيون. حيت ميم سي ابري لا ريونيون ملي كتسالى زوم كنديروا كنبقى دايره معكم لو سويفي ديال هذا اللي مازال بغى يسول على شي حاجه ولا هذا كنبقى ندير معكم لو سويفي باغ لا سويت. ماشي هادشي كيف ما قلت لكم ما كاينش غير في زوم مي اون بو اورغانيزي ميم دي ريونيون باغ واتساب. اي واحد ولا اي وحده انتريسي وبغى يربح حتى هو هذه المجموعه ديال لي كادو، ما عليه غير يكريي ان جروب واتساب يعرض على الناس كاع الناس اللي انتريسي باغ سوبيروار، كيجمعهم في هذاك لو جروب، وانا تندخل معكم باش كندير لكم لي ديمونستراسيون ديال لي برودوي تما كاين في الجروب. حتى هو اللي بغا كيسول على شي حاجه تيسولها وكنكملوا لا ريونيون في باغ واتساب كيدار اترافير. حيت ما كاينش ديريكت بحال زوم مي باغ واتساب سي اترافير دي فيديو دو ديمونستراسيون اللي تيكونوا كنوجدهم وكنبارطاجيها معكم، وديك الساعه كنبقى نجاوب غير على الاسئله ديالكم. وهكذا السيد ولا السيده ها هو جمع غير الناس وغادي يربح لي كادو حتى هو على حساب لو مونطون ديال لي كوموند اللي غادي يتجمعوا من هذيك لا ريونيون. ساشون كو اون بارونتيز سي كو ان اوتر افونتاج اللي عندنا من ورا لو كونفينمون هي لا ليفريزون بور لي كليونت. في الاول لا سوسيتي سون شارج دي ليفريزون اونيكمون بور لي كونسيير اي لي كونسيير، مي من الكوفيد ولا عندنا هاد لافونتاج il faut vraiment en bénéficier mais les clientes voient la livraison aussi pour les clientes. Elle est gratuite, je dis bien elle est gratuite, mais c'est à partir de 1000 dirhams. 1000 dirhams اي كليون ولا كليونت جمعات اون كوموند فيها 1000 درهم السلعه تمشي ليها حتى لباب دارها وحتى لباب دارها عاد تخلص لا كوموند. سي كولي كونتر رومبورسمون اللي تتوصل بسلعتها عاد تخلص لو كولي ديالها. هذا سي ان افونتاج اي اون بارونتيز. دونك ملي هضرنا شنو كاين شنو المعنى ديال اوت ولا اوتيس، هما السيد ولا السيده اللي تيعرضوا على الناس وكنديروا عندهم ريونيون. مي سا ساريف با لا، حتى لو كونسيير ولا لا كونسيير. علاش اللي قلت لكم لافونتاج ديال الانسكريبسيون مهم بزاف ابار لي موان 20% اللي كتكون عند لو كونسيير ولا لا كونسيير،
ابار لو كادو داكتيفيتي اللي كيكون شاك سيمين اللي كنت وريتكم اوبارافون، شاك سيمين عندنا لو كادو. ابار لو كادو ريكروتمون اللي تيكون عندنا على اي واحد دخلناه في لو جروب ديالنا pour agrandir le groupe et gagner même des commissions sur le chiffre d'affaires du groupe. تيكونوا عندنا الحق حتى حنايا اوتون كو كونسيي اي كونسيير تيكون عندنا الحق في لي كادو اوتيس، حتى حنايا تنربحوا لي كادو اوتيس. مي غير حنايا اوتون كو كونسيي اي كونسيير تنربحوهم افيك اون بوتيت بارتيسيباسيون. هنا فين تجي ديال سيكيبي ان موان دو كو، كتقداو باقل الاثمنه. عوض هاد لابواط ما غنشريها بلو بري بروموسيون ولا لو بري ريال ديالها، هنا اوتون كو كادو اوتيس غادي ناخدها ابا بري افيك اون بوتيت بارتيسيباسيون. هادشي نقدر نشرحو لكم لي مونطون ديال لي بارتيسيباسيون، نقدر نشرحو لكم اون بريفي، يا اوكان سوسي. الوغ كيف ما قلت لكم بالنسبه هاد لي كادو اوتيس كيتبدلوا كل شهر مع لو فلاير. حنا عندنا لو كاتالوج انيسيال اللي تيبقى العام كامل، وعندنا كل شهر كتكون فيه اون بروموسيون، وهذيك لا بروموسيون كيتبدلوا فيها لي كادو اوتيس. ها نتوما فو زيكيبي ان موان دو ريبو والسلعه عندكم تتنوع. دونك بالنسبه لهاد الشهر تو لو موا الوغ اون شوز بالنسبه لي كادو اوتيس، جو سينيال اون شوز، لي كادو اوتيس كيمشيو باغ كوموند، ماشي ils ne sont pas cumulables. Par exemple, je prends cette semaine, une personne d'Ert 1500 dirhams. Le premier jour de la semaine, d'Ert 1500 dirhams. Le premier cadre, dès le niveau 1500 dirhams. À la fin de la semaine, vous êtes 2000 dirhams. 1500 plus 2000 dirhams, c'est 3500. غتقول لك راني درت دوزت في لا سيمين 3500 غناخذ لو كادو ديال 3500 درهم. نو، في لو كادو اوتيس ما كتدارش هاد القضيه. في لو كادو اوتيس تيكونوا لي زارتيكل كيمشيو كوموند باغ كوموند، كل كوموند دوزتيها لو مونطون اللي وصلتي ليه غتاخدي عليه لو كادو. دونك هادي الي تري تري امبورطونس، خاصكم تردوا ليها البال. واخا تدوزو 4 لي كوموند في ميم سيمين، لي زارتيكل اوتيس سي كوموند باغ كوموند. هذا ان بوين. الوغ بالنسبه كيف ما قلت لكم لهاد لو موا، هذا شهر 4 لي كادو اوتيس فيه غزالين بزاف، تري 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 براتيك. بروشينمون ان شاء الله شهر رمضان الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. عندنا كنحتاجوا بزاف لي بواط دو كونسيرفاسيون، دونك فو ميو تربحوهم من دابا. وحتى الناس اللي بغاو يعرضوا على لي زامي ديالهم ولا لي كونيسونس ديالهم يديروا دي ريونيون دو بريفيرونس، ديروهم لو بلو تو بوسيبل باش تربحوا لي كادو قبل من رمضان، لان غادي يصلحوا لكم في لا كونسيرفاسيون بزاف، غزالين بزاف. الوغ بالنسبه لي كادو اوتيس ديال هاد لو موا، عندنا لا غام الوا غنيه على التعريف، غزاله بور لا كونسيرفاسيون. الوغ بالنسبه لا غام الوا كتكون من جوج قطع، الغطاء اللي هو دائري، وعندنا لا باز. الداخل ديالها ملس، علاش تيكونوا لي بواط ملسين من الداخل؟ باش داكشي اللي كتكونوا دايرين، سورتو الا كنتو دايرين ليكيد ولا ماكله طيبه ولا شي حاجه، تتنزل فاسيلمون، كتهرق لكم فاسيلمون، كتخوى فاسيلمون بلا ما تتلصقش هنايا نهائيا. داكشي علاش الي ليس. مي لهنايا الي ساتيني، هنايا حرشه. علاش؟ واخا كديروا بواط فوق بواط ولا بواط حتى بواط، كو سا سوا في الريفريجيراتور ولا في لو بلاكار، لان هاد لي بواط كيمشيو الريفريجيراتور اي لو بلاكار، عندهم دوبل فونكسيون. دونك واخا كديروا لي بواط حدا بعضياتهم ما كيتجرحوش. هادشي علاش هنا حرشين. لا فورم ديالهم الي ايفازي من لتحت صغير وغاديه تتوسع لكم بحال هكا. هانتوما شوفوا القاع ديالها. بالنسبه للحاجه اللي كنقولوا على لي بواط كي سون روند، il y a des choses اللي ما تيداروش في هاد لي بواط. هما 5 الحوايج. عندكم التمر والزيتون اللي فيهم العظم، لان هادو خاصهم لايغاسيون اكثر. سورتو التمر المعسل ما يداروش في هاد لي بواط نهائيا. عندكم اللحم والحوت والدجاج خضرين كرو، هادو ما يداروش في هاد لا بواط لان كيتنفسوا. هنا كيزمتوا لو كوفركل رون، كو سا سوا لي الوا ولا لي غافيي ولا هادو في السده ديالهم
كيزمتوا على لو كونتوني اللي درتو. هذاكشي علاش كيبقى كانت الماكله طيبه تبقى لكم مده اطول مزيانه. كانت شي حاجه اللي دي غاتو ولا هذا ولا كما قلت لكم بيانتو رمضان بحال الشباكيه ولا بحال سليو ولا هذا ممكن كتكونسيرفيوهم في هاد لي بواط، لان دايوغ عندكم ديفيرون طاي انا غادي نوريها لكم باغ نيفو اللي غادي يصلحوا لكم الشباكيه والبريوات والسلو ان شاء الله بحول الله. دونك قلت لكم كتزمط علاش كتشد السخونيه لو كونتوني اللي تديروه فيها تيبقى لكم سخون مده اطول. بيرسونيلمون هذا ان تيست بيرسونيل تنستعمل فيهم حتى لي فروي، كندير فيهم لي فروي وتنخليهم غير على برا ما تتوقع حتى شي حاجه. كون جو دي لي فروي بحال ملي كنهضر على التفاح والليمون والبنان والبعويد تيبقى ليهم. بالنسبه للصيف غيصلحوا لكم حتى هو للصيف. بالنسبه للدلاح ولا البطيخ كديروها فيهم وتدخلوها للثلاجه تتبقى لكم مده اطول مزيانه وفريش ما تتخافوش منها. Donc c'est des boîtes très pratiques et pour une utilisation quotidienne. Par exemple la taille de 2 litres, si je me trompe pas, oui 2 litres هذه ممكن تستعملوها حتى سالادير، ديروا فيها لي سالاد ديالكم وتديوها معكم الخدمه ديالكم سون سوسي. دونك سي دي بواط فريمون مولتي فونكسيونيل اللي ممكن تستعملوهم ذات الاستعمالات اليوميه. الوغ عندنا لو بروميير نيفو اللي هو 1500 درهم اي كوموند جمعات فيها 1500 درهم. 1500 درهم بريفونت ماشي لو نيت ابي. دونك 1500 درهم فيها ميرسي مدام. هاد لو بروميير نيفو اللي هي الوها 2 لتر، هذا هو لو بروميير نيفو اللي تندير. لو دوزيام نيفو اللي تيجي هو نيفو 2500 درهم اي كوموند جمعات دو 2500 درهم تيكون فيها لو نيفو ديال 4 لتر. الوغ حتى هي ميم برانسيپ ديال 2 لتر كتاخدو هادي بور لو نيفو 2500 درهم بلوس ميرسي مدام، لان هاد ميرسي مدام غيمشي لكم مع كاع لي نيفو. دونك غيكون بور لو نيفو 2500 درهم اللي دوز كوموند فيها 2500 درهم غيكون عندها 4 لتر بلوس الوا ديال 2 لتر 2500 درهم. بالنسبه لا كوموند ديال 3500 درهم، لا 3500 درهم فيها لا ميغا بواط ديال 7 لتر ونص 7,5 لتر اللي قلت لكم très pratique pour la conservation ديال الشباكيه ولا ديال السلو plus pardon plus merci madame aussi. Donc ça c'est pour le niveau 3500 dirhams. بالنسبه on a aussi le niveau 4500 dirhams. Le niveau 4500 dirhams كتكون فيه le serchou. دائما هاد لي كادو عندهم علاقه بلي بريباراتيف ديال رمضان. نعرفوا رمضان كنحتاجوا لي سوب بزاف في لو سيرفيس ولا طابل ديما تنوجدوها على اتساع. دوكو شحال من واحد لي سوب تيبردوا ليه نوض سخن جلس نوض سخن جلس، لان ماشي كلشي تيبغي لا سوب في دقه واحده. كاين اللي تيبغيها في الاول كاين اللي تيبغيها حتى الاخر. دونك تيبيروا جات لكم الحل اللي هو لو سيرشو. لو سيرشو اللي كيتكون من 4 القطع. عندنا لو كوفركل، عندنا ان دوزيام كوفركل، وعندنا pour le service qui se compose de 2 boîtes. Du coup عندنا 4 articles. بالنسبه لا كونسيرفاسيون انا غنشرح لكم هادو علاش غادي يصلحوا بجوج. Il a pour le service de table. بغيتو تحطوا لا سوب ديالكم على اتساع دونك كتخليو هادو مجموعين، لان هاد الدوبل باغوا اللي كاين هو اللي تيخلي لكم لو كونتوني تيبقى سخون مده اطول. سينو ماشي غير سخونيه، حتى الحاجه البارده في الصيف الحاجه البارده كتكونسوما اكثر كسوا لي فروي او اوتر ممكن كتستعملوهم حتى باش تشد لكم الحاجه البارده تبقى فيها مده اطول. الوغ بالنسبه لو سيرفيس ديال نخلي نبقاو حنا في رمضان
بالنسبه لو سيرفيس ديال اي حاجه سخونه كتديروها هنايا باش تبقى لكم مده اطول سخونه. الا لاحظتوا هنايا كاينه هاد التيت لونغيت هنايا، هاد الجهه اللي داخله في لابواط، دونك هادي هي اللي كتجيبوا ليها لو كوفيركل. خاصها تسد. علاش كتسد هكا؟ باش الهواء اللي فيها ما تيخرجش وكتبقى لكم سخون مده اطول. الا بغيتو تسربيو دون سو كان كتقلبوا هاد الجهه الاخرى ولا واش من هنايا يا اوكان سوسي. هادي بالنسبه لو سيرفيس. لافونتاج ديال هادو عاوتاني سي كو هادي كتدخل لو ميكرووند. ملي كيكون لو سين هنايا دائما خاصنا نشوفوا لي سيرشو، لان كاينين دي سيرشو القدام باش ماشي اي سيرشو دخلوه للميكرووند. يفو فيريفي ايسي الا لقيتو لو سين ديال الميكرووند دوكو راه كتدخلوها للميكرووند. وباش كتدخليها للميكرووند كتدخليها بالكوفيركل. وهاد لا بارتي ما كديروش هاد لا بارتي اللي مسدوده، كتقلبوها لهنايا هاد لا بارتي اللي محلوله وتدخلوها للميكرووند. سينو شاطت لكم اون بارتي ديال لي سوب كتديروها في لا بارتي بلونش وتسدوا عليها الكوفيركل صافي، وتدخلوها كونسيرفاسيون ريفريجيراتور حتى لو لوندومان وتعاودوا تستعملوا لو كونتوني سون بروبليم. دونك هذا كاين بور لو نيفو 4500 dirhams. Mais il y a bien sûr avec la cuillère de service dièle. Sinon, vous pouvez utiliser aussi les cuillères, les louches de Tupperware. Mais le plus, le moins, les cadeaux hôtesse, c'est que on a aussi le niveau 8000 dirhams. Je dis bien le niveau 8000 dirhams qui est le mois. Achnou qu'est-ce qu'on fait? On a la 7,5, on a la 4 litres et on aura avec le serre chaud plus merci madame. Donc, il a cumulé une commande fait à 8000 dirhams, il va gagner l'ensemble des articles Aloha plus le serre chaud les كلهم غادي يحتاجهم في le mois de Ramadan Inch'Allah. Je reste à votre disposition si vous avez encore des questions sur les cadeaux hôtesses ou bien comment prendre les rendez-vous pour organiser des réunions de chez vous. نتوما في داركم وتعرضوا على حبابكم حتى هما يكونوا في دارهم وغادي تربحوا هاد لونسومبل كله ديال لي زالوا اي لو سيرشو. مرحبا بكم.